في الحلقة اللي فاتت عرفنا الشكل ده اسمه ايه وعرفنا اسبابه. في الحلقة دي هنعرف ازاي ما نوصلش للشكل ده وناخد بالنا من سنان الاطفال من اول ما يتولدوا لحد 3 سنين. اول مرحلة اللي هي اول 6 ل 8 شهور اللي بيبقى ما فيهمش اسنان. كل اللي مطلوب حاجة بسيطة، هتبقى متقطع قطع شاش جاهزة في مكان الرضاعة، وبعد الرضاعة وقبل النوم هتروحي لفة قطعة شاش حوالين صباعك ومسحة بيها الشفة واللسان واللثة، بس كده. ليه بنعمل بقى الخطوة دي؟ علشان نتجنب تكون أي فطريات أو بكتيريا، لأن الفطريات فعلا بتبقى صعبة وبتعمل صعوبة كبيرة جدا في الرضاعة والنوم. تاني مرحلة بقى اللي هي وقت ظهور الأسنان، يعني من 6 شهور لسنة. أول ما الأسنان تظهر ظهور كامل هنبتدي على طول نجيب فرشة ومعجون. بالنسبة للفرشة احنا هنجيب فرشة البيبيهات اللي موجودة في الصيدلية. بالنسبة بقى للمعجون نركز بقى، لما نيجي نشتري معجون لازم نجيب معجون من براند كويسة وما نجيبش أي حاجة طالعة كده من غير ما تكون معروفة. تاني حاجة لازم نبص على ظهر المعجون ولازم يكون مكتوب عليه إن هو فيه نسبة فلورايد مش أقل من 1000 ppm، لأن احنا لو اشترينا المعجون أقل من 1000 ppm فإحنا كده ضيعنا فلوسنا ومجهودنا على الفاضي ومش هيعمل أي تأثير للأسنان. طيب بنغسل كم مرة؟ المفروض مرتين، بس أهم مرة اللي ما ينفعش نفوتها هي مرة قبل النوم. طب كمية المعجون بتبقى قد ايه؟ النسبة المتفق عليها طبيا كأمان للطفل في السن ده هي قد حباية رز. مبدئيا لو طفلك لسه بيبي وما بيعرفش يدخل حمام فانت كل اللي هتعمليه نفس الخطوة اللي قلنا عليها قبل كده. هتجيبي قطع الشاش اللي كانت متقطعة وهتبليها بنقطة مية وهتمسحي بيها لسانه وشفته واللثة بتاعته وأسنانه، بس كده. بعد كده هنجيب الفرشة اللي هي المفروض نظيفة ومغسولة، هنحط عليها كمية المعجون اللي اتفقنا عليها وهتدلكي بيها كويس قوي أسنانه من كل الجهات، وبعدين مسحة صغيرة قوي قوي على اللسان. بعد كده بتمسحي الزوايد اللي موجودة على شفته من بره بقطعة شاش، بس خدي بالك وانتي بتمسحي اوعي تمسحي البقايا اللي على أسنانه، لأن المفروض بيبقى فيه بقايا خفيفة عشان الطفل يستفيد بنسبة الفلورايد اللي فيها. لو طفلك بقى كبير وتقدري تدخليه الحمام فهو المفروض بيتمضمض قبل ما بنغسل أسنانه، وبعد ما بتغسلي له اسنانه مجرد ان هو بيمسح بس بالميه البقايا اللي على شفته. يعني المفروض ما بيتمضمضش بعد غسيل الاسنان. ليه؟ عشان زي ما قلت يبقى بقايا معجون على الاسنان ونقدر نستفيد بنسبه الفلورايد اللي فيها. معلش احنا راجعنا كتير، بس فعلا زي ما قلت هي اهم خطوه في كل الخطوات. تاني حاجه بقى ان بعد سنه لسنه ونص يفضل ان تكون الرضاعه بالليل من مره لمرتين بس، وما تفضلش مستمره طول الليل، وده هيساعده ان الطفل ينفصل عن امه في مكان النوم، لان لو الطفل نايم جنب مامته هيفضل طول الليل يرضع بسهوله جدا. ندخل بقى على موضوع الادويه، وان في اطفال فعلا بتمشي على ادويه لفترات طويله جدا. فالمشكله في الادويه دي ان بيبقى فيها نسبه سكر، والسكر ده بيتراكم على اسنانهم وهم نايمين. فاحنا المفروض ناخد بالنا ان الادويه نجيبها من غير سكر. طب لو ما توفرش ده معانا بسهوله يبقى ناخد بالنا ان الادويه تتاخد قبل ما نغسل الاسنان مش بعد ما نغسل الاسنان. اخر حاجه بقى ودي اكتر ناس بتتجاهلها وهي زياره طبيب الاسنان، واللي هي المفروض تكون قبل سنه من عمر الطفل، عشان الدكتور ممكن يوجهنا لحاجات كتير، ممكن يكتشف لو في تسوسات بدأت تظهر ازاي نلحقها من الاول بتدخل غير مؤلم للطفل، وكمان ممكن يوجهنا لو في اي مشاكل في الفك نقدر نتصرف معاها ازاي، لو في مشاكل جينيه في تركيب الاسنان. كل ده نقدر نلحقه لو زرنا طبيب الاسنان على الاقل مره قبل سنه من عمر الطفل. كده انا قلت لكم على كل الحاجات اللي تضمن لنا ان شاء الله ان ما نوصلش للنتيجه دي، ولو حصل وقصرنا في النص نقدر نرجع تاني ونكمل. ولازم نعرف ان احنا طول ما احنا بنحاول ان شاء الله هنوصل لافضل نتيجه وان ربنا هيبقى معانا.